عالية البناء بعيدة الفناء مستوية الأرجاء مكللة بالكواكب في الليلة الظلماء. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها بناها ولم يدرك منتهاها. قال الله سبحانه وتعالى والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. اتساع يذهل العقول وتنقطع الأنفاس المتأملة فيه من العجب، وهي مع اتساعها العظيم مزدحمة ورب الكعبة ما فيها موضع شبر إلا وفيه ملك راكع أو ساجد. قال النبي صلى الله عليه وسلم إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون. أطت السماء وحق لها أن تئط، ما فيها موضع 4 أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله تعالى. والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ولما تلذذتم بالنساء على الفرش ولخرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله. لا يرفع سقف بلا عمد، لكن الله رفع السماوات بغير عمد ترونها. هذا أعظم سقف تراه العيون منذ آلاف السنين. من يمسكه؟ إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. وهذا أعرابي بسيط يجتث شبه الملاحدة من جذورها. لما قيل له كيف عرفت الله؟ قال الأثر يدل على المسير والبعرة تدل على البعير، فسماء ذات أبراج وأرض ذات فجاج ألا تدل على العليم الخبير. ذرات هذا الكون المتناهية في الصغر تدل على عظمة الله وتسوق القلوب إلى معرفة الله، فكيف بسماواته وأجرامه وأفلاكه ومجراته ونجومه. فالأرض وما فيها من المخلوقات بالنسبة إلى السماء وما فيها من المخلوقات كقطرة في بحر وذرة في جبل. قال الله جل وعلا أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. كلما كررت نظرك في عظمة السماء ينقطع بصرك وهو كليل من الإعياء، لن يرى فيها نقصا ولن يرى عيبا، لن يرى شقوقا ولا فروجا ولا اختلاف ولا تفاوت، بل سيرى فيها حسنها وجمالها وزينتها وبديع صنعتها. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. فهذه السماء مع شدتها وقوتها طائعة لله خاشعة لله. قال الله تبارك وتعالى عنها
فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فالسماء مطيعة لله محبة لمن أطاع الله، لها أبواب لا تفتح إلا للطائعين. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء. وهي والله تبكي على المؤمنين وتستبشر بهلاك الكافرين. قال الله سبحانه وتعالى عن فرعون وجنوده: فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.